أنا أقرأ برواية حفص عن الإمام عاصم الكوفي من طريق أبي محمد عبيد بن الصباح من كتاب الشاطبية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ما شاء الله. ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون ما شاء الله. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنة
انظروا كيف كان عاقبة المكذبين. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. ما شاء الله. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. صدق الله